ابل واضح انها ودها تضبط منظومتها حقت الاوامر الذكيه والمساعد الشخصي وتوظف مجموعه اشخاص بشكل جدا كبير. ايضا مدير ابل التنفيذي لما نتكلم على تيم كوك وعصب على فيسبوك وايضا على جوجل، واكيد نتكلم على اخبار كثيره تقنيه وعلوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وآخر أخبار التقنية من عندنا. نبدأها أول شيء بسناب شات، وبرضو مرة ثانية نرجع نسولف عن سناب شات وأنهم بدأوا يسرحوا بعض الموظفين، حوالي 100 موظف حيبدأ تسريحهم. نتكلم على وظائف كثيرة بدأت يتم إلغائها في سناب شات أو تقليص عدد الناس اللي يشتغلوا فيها. هل نفس المنصة قاعدة تواجه مشاكل؟ نعم أكيد قاعدة تواجه مشاكل من ناحية الانتشار، من ناحية الأرباح والأشياء دي كلها، ونتمنى أنه نعرف أخيرا هل نستخدم سناب شات ولا نستخدم الانستغرام ستوري. انتم ايش رايكم؟ اي الاثنين؟ دائما مين يفوز؟ انستغرام ستوري دائما. فانتم مره ثانيه وش رايكم؟ انستغرام ستوري ولا سناب شات؟ حادث مؤسف راح ضحيته احد الاشخاص، الحادث هذا بسياره تلقائيه القياده من تسلا. بعد الفحوصات وبعد التاكيد من الكمبيوتر وكل حاجه، الشخص اللي كان يقود السياره طلع جزئيا الغلط عليه، والغلط الباقي موجود على الطرف الثاني وليس على سيارة تسلا. ليش؟ لأن سيارة التسلا على التقرير نفسه، كلام التقرير، تلقائية القيادة قاعدة تنبه القائد المركبة، تنبه وقاعد يعطي تطنيش كامل للنظام حق القيادة، ما أدى إلى حادث. لو تشوفوا صورة الحادث جدا شنيعة، ونتكلم على أشياء مأساوية حتصير مع السيارات تلقائية القيادة. يمكن تصير، ما نأكدها، ولكن الفكرة أنه حتى لو أنت قاعد مع جهاز والجهاز قال لك تنبيه، يعني انه هو ما هو بقادر يتصرف، فانت دبرها وانت حلها. فالمفروض حتى مع السيارات تلقائية القيادة المستوى الخامس مو لازم نرتاح مرة معه، خلينا على المستوى الرابع من مستويات السيارات تلقائية القيادة وامورنا زي الفل. نتائج الاستفتاءات اللي سويناها معكم، لو تكلمنا على إتاحة سناب شات لتطبيقات الطرف الثالث، ف 57% منكم قالت راحت الخصوصية، خلاص طارت الخصوصية، وشيء جدا معكم حق فيه. نتكلم ايضا تقييمات ديكسو مارك، وفضل اشوف مقارنه فعليه واحكم. صح عليكم، احلى حاجه انك تشوف المقارنه، لانه فعليا قاعدين نحضر كثير من المؤتمرات، وهذه المؤتمرات قاعده توضح لنا انه بترك الكلام اللي قاعد يصير اكيد الواقع في التجربه جدا مختلف. وعشان كذا تحليل البي 20 قاعدين نشتغل عليه صح. بي 20 برو على فكرة. الايفون اس اي المفروض يكون سعره من 1000 الى 1500 ريال، 78% منكم قال كذا. صدق اتوقع حركه جدا بطله، استفتاء جدا ضخم شارك فيه عشرات الالاف من الناس. فبالفعل لو جاء سعر الاس اي وابل بالفعل نزلت القيمه من 1000 الى 1500 ريال، يمكن يبيع بيع مجنون بشكل مو طبيعي، ويكون من افضل الايفونات، وينتشر الايفونات بشكل اكبر من الشيء اللي احنا نتوقعه وشايفينه حاليا، لانه بالفعل استثمار جدا عالي كايفونات. فننتظر ونشوف قرار أبل مع الجوال القادم. في أرشيف تكبز للتقنيات، فيديو بيتا ماكس سوني ب7 أنظمة سوبر بيتا ماكس بعد من عام 1986. تصدقوا أنه هذا الجهاز لم يتم تشغيله إلا كم مرة فقط، ويعتبر جديد، فيمدينا من خلاله نحول أشرطة البيتا ماكس قديمة إلى نسخ ديجيتال. الذكاء الصناعي له فوائد جدا كثيرة، من هذه الفوائد حسب بعض العلماء أنه تقدر تحدد عمر الإنسان. الحين اول شيء بقول لكم التقرير هذا، بعدين بقول لكم شيء ثاني تماما بس مرتبط في نفس الموضوع. فاول حاجه نتكلم على مجموعه من العلماء قالوا انه الاي اي بامكانه يحدد عمرك او يعطيك تقدير للعمر اللي انت يمكن تقدر تعيشه. الاعمار بيد الله سبحانه وتعالى، ولكن هذه الاجهزه تقول على فعالياتك الرياضيه والاشياء اللي انت تسويها كم يمكن يزيد لك سنه سنتين صحه من عمرك. هذه الاشياء بعض نتذكر المنتجات كانت تسويها، لما يقول لك انت اترك سيجاره، والسيجاره اللي بتتركها بتعطيك ساعتين ثلاثه زياده في الحياه، اشياء زي كذا. هي تقديريه لا تعني شيء من الواقع. ولكن نروح الحين لشيء ثاني تماما. MIT مركز الابحاث اللي موجود عندهم دائما يطلعوا تقرير سنوي. التقرير السنوي حق عام 2018 وتقنيات ستغير العالم، The 10 Breakthroughs of Technology. احد هذه الاشياء هي التنجيم. نتكلم على التنجيم الرقمي او تنجيم الحياه، انه نقدر نخمن كم يمكن انت تعيش في الحياه. هذه كانت احد النقاط اللي تكلمت عليها لما كنت متحدث في وزاره التعليم هنا في حائل في المملكه العربيه السعوديه، وايضا تكلمت على هذه النقطه بتفصيل اكثر، ووضحت انه هي مو تنجيم مبني على واحد قاعد يفكر فيه زي اللي قاعدين نسمع النجوم، ولكن تنجيم لقيناها احسن مصطلح عشان استخدمه للتوضيح. هي قاعده بيانات ضخمه بشكل جدا كبير يتم ايجادها، ربطها بالدي ان اي حق كثير من الناس اصحاب الحالات اللي موجودين. ساعتها لما انت تولد يمكن يشوفوا لك الدي ان اي الحمض النووي حقك والشريطه حقتك، يحاولوا
يقارنوها ببعض الناس اللي موجودين في قاعدة البيانات، ومنها يمكن يتوقعوا بعض الأمراض اللي يمكن تصيبك، كم من العمر يمكن تعيش، وأكيد الأعمار بيد الله سبحانه وتعالى. ولا تنسوا أنه وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، يمكن نوصل لأشياء في العلوم جدا خارقة أكيد مهما بحثنا مهما سوينا لهنا الحق أن نبحث، لأنه إيش ما حنوصل لشيء أبدا يوازي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. أحد المحاكم في كاليفورنيا تصدر حكم يجبر محامس القهوة على وضع تحذير أن القهوة يمكن تسبب السرطان. نعم، الحين أول شيء نوضح أنه كاليفورنيا من الولايات الكثير تدقق على موضوع السرطان بشكل جدا كبير، فلو في شك 0.0001% بيطلعوا لك على طول تنبيه، لأنه تعتبر من الولايات اللي مرة خايفين من هذا الموضوع. أكيد حرص ما مشكلة. الحين ليش القهوة؟ أول حاجة الحجة اللي هم تكلموا عليها، أنه لما تحمص القهوة كارسينوجين، أحد الكارسينوجينز اللي أنت تنتجها، هذه كارسينوجينز معروفة أنها تؤثر على مسألة تحفيز السرطان، فتحفيز السرطان في الجسم. الكارسينوجينز هذه والكارسينوجينز موجودة في بعض المواد المحفوظة زي المرتديلا، ما المرتديلا والأشياء اللي off the shelf، مو نفس النوعيات اللي موجودة عندنا في العالم العربي، لا هي موجودة بإنتاجية جدا ضخمة في الولايات المتحدة الأمريكية، وشفتها هناك يكتبوا لك على الظرف نفسه حق المرتديلا ولا شيء ترى في كارسينوجينز، وهذا يمكن تسبب سرطانات. فالحين حيجبروا حقين القهوة إنه يصير هذا الموضوع نفسه. ليش عندهم هم أشياء هذه وإحنا ما عندنا؟ إنه عندهم سكان 300 مليون نسمة وفوق، وعندهم هذا السكان كلهم لازم يأكلوهم، فالإنتاجية لازم تكون أعلى، وأكيد المواد اللي لك عليها تدخل في الإنتاج. الحين قاعدين نتكلم تقنية أوكي، لا أبغاها تقنية وعلوم، فيمكن من الآن وصاعدا نسينا دائما نقول أهلا وسهلا فيكم في حلقتنا في التقنية والعلوم. العلوم حلوة تثري حياتنا وتجيب لنا أفكار حلوة نتكلم عليها، مو بس أجهزة الناس اللي اخترعوا صح. مهربين يستخدمون الدرونات لتهريب بعض الآيفونات من هونغ كونغ للصين. الحين أول شيء نوضح كيف الفكرة، أنهم بالدرون يستخدموه بالليل على أساس أنه النهر اللي يقطع بين المدينتين هذه يصيروا يقدروا يسووا زي السلك هذا الخيط وتد، يصيروا الخيط هذا يحطوا فيه أكياس فيها آيفونات ويقدروا ينقلوها من طرف للطرف الثاني. حركة جدا ذكية أنهم يقعدوا يسووها، طبعا مو التهريب، لا حركة جدا ذكية أنهم يقعدوا يستخدموا الدرون لإيصال هذا الواير السلك، يصيروا يسووها بأكثر من طريقة. الخبر أو الشيء الصادم في الموضوع لو تكلمنا كم قيمة الآيفونات اللي يمكن تهربت، حوالي 79 مليون دولار قيمة الآيفونات اللي تهربت من هونغ كونغ، اللي فيها يعني تاكس فري وأشياء جدا كثيرة محفزة انك تشتري من هناك، فقدروا يهربوها للصين. 79 مليون دولار آيفونات، كم آيفون قدروا هذول يدخلوا بالطريقة دي؟ فطلع حكم محكمة ضد هذول اللي استخدموا الدرون، ويعتبر الأول من نوعه في الصين ضد درون أو مستخدمين درون. من أرشيف تكبيز للتقنيات الديل إنسبايرون 6400 موديل 2006. ليش أنا حاطينه في أرشيف التقنية؟ لأنه هذا الجهاز عانى معي شخصيا حوالي 8 سنوات، كان شيء جدا بطل وللحين شغال. الفيس تايم أخيرا في المملكة العربية السعودية يتم تفعيله من قبل شركة أبل. نعم، أبل أصدرت التصريح الرسمي، أرسلت لنا في الإيميل يوم الخميس الماضي مساء. التصريح الرسمي هذا يوضح أنه خاصية الفيس تايم في المملكة العربية السعودية ستعمل مع التحديثات القادمة. كثير من الناس وصلوا من التحديث 11.3 وأيضا تحديث الشبكة، فعندك نوعين من التحديثات، التحديث حق الاي او اس إذا جاء قبل أمورك تمام، وتحديث الشبكة. تحديث الشبكة لتفعيل الخدمة، هذا مو من مشغلين الاتصالات وبس، لا هذا من مشغلين الاتصالات يجيهم بوش نوتيفيكيشن من نفس ابل. هذا التحديث هو نفسه اللي يجيك اذا انت فعلت خاصيه الواي فاي كولينج مع زين، اذا فعلت خاصيه الفولتي على نفس الجوالات برضو في المملكه العربيه مع زين. عندنا ما في واي فاي كولينج مع اس تي سي ولا موبايلي، فما يجيك التحديث هذا، كون انه التحديث بالشراكه بين نفس زين ونفس يصير ابل، فاثنين يتفقوا. في كثير من الدول خدمات محددة تفعل بين المشغلين وبين شركة أبل، فواي فاي كولينج ليه مو موجود مع الشركات الثانية؟ موجود، حيجي المملكة العربية السعودية مع هواوي وجوالات الميت، لأنه هواوي اجتمعت مع زين وضبطوا خاصية الواي فاي كولينج، فيصير تيجي. فأيضا ليش مع سامسونج ما طلع الواي فاي كولينج رغم وجوده على أجهزتهم؟ لأنه ما صار اتفاق بين السامسونج وزين أو موبايلي أو اس تي سي. الخدمات أصحاب الشركات يقدروا يفعلوها مع المشغلين بشكل مريح. المهم نرجع للفيس تايم، فألف مبروك عندكم الخاصية الحين موجودة، تقدر تستخدمها في المملكة العربية السعودية. وعندنا خلاص فجأة بليلة وضحاها قتلت مسألة بيع جوالات مع فيس تايم أو بدون فيس تايم، صاروا كلهم سوا. تحديث جديد مع طلب تقديمك للفيز، وهذا التحديث أتوقع أنه بيجي لكثير من الدول لاحقا، أو على الأقل يصير يقول لك بنفس القائمة حقت الفيزا حقتك طلب الفيزا التقديم انك توضح وش اسمائك على شبكات التواصل الاجتماعي على اساس انهم يقدروا يسووا سيرش بحث عليك انت. المهم الخبر حق الولايات المتحده الامريكيه يقدروا يبحثوا الى 5 سنوات ماضيه على الفعاليات اللي انت سويتها على الشبكات الاجتماعيه
علشان انه ياكدوا لك موضوعك ويقدروا يطلعوا لك فيزا وهم مرتاحين. وهذا الامر جدا طبيعي واكيد من حق الدول، كون انه شبكات التواصل الاجتماعي قاعده تزيد من مكانتها وقوتها وتاثيرها، فاكيد اذا انت رايح دوله اول يطلبوا جوالك، تليفونك، عنوانك، الاشياء هذه كلها. وايضا ليش ما يطلبوا شبكات اجتماعيه الخاصه فيه؟ جوالات الجالكسي اس 8 مع النوت 8 بيحصلوا على تحديث اللي خلاله يصير تقدر تشغل صور الجف كنفس الاولويز اون ديسبلاي، الشاشه اللي دائما تصير شغاله عندك وطالعه على نفس جوالك الاس 8 او النوت 8. حتقدر الحين تحط لها صور جفات، تختار انت الصوره هذه وتضبطها وتصير الصوره متحركه هي الخلفيه الخاصه لك، وهذا شيء جدا رايق وممتاز، فمبروك عليكم. نروح الحين لتيم كوك اللي تعصب بشكل جدا كبير في احد المقابلات اللي قاعد يسويها مع MSNBC. فمع المقابله نفسها سالوه عن ايش رايك في وضع فيسبوك، قال ما احسد فيسبوك على الوضع اللي هم فيه، وما ظنيتي ابدا ابل حتصير في نفس هذا الموقف، لانه احنا جدا حريصين على امور الامان والخصوصيه اللي قاعدين نعطيها لنفس المستخدمين معانا، واي تطبيق يدخل عندنا المتجر يمر بمراحل جدا كثيره من التوثيق والتهيئه والاشياء دي كلها، وما عندنا اي مشاكل. الغريبه في الموضوع انه ايضا تكلم على الاندرويد، والاندرويد انه ما هو بهالقوه والمصداقيه، وانه يمكن كمان الاندرويد يكون فيه مشاكل كثيره من ناحيه الخصوصيه وما الخصوصيه، ويبغانا ننتظر ونشوف كيف حتنكشف. الحين ابل وغيرها من الشركات اكيد هي الاحرص على خصوصيتك. ليش الحين اؤكد هذا الموضوع؟ عشان انتقل لسالفه الجيل بريك وايضا الرومات والجيل بريكات. ما في اصحاب محددين او شركات ضخمه، في أصحاب ولكن شركات ضخمة مخولة ومسؤولة عن هذا النظام، فبالتالي إذا صار عليك مشكلة أو حاجة من ناحية خصوصيتك هم حيكونوا الواجهة الأساسية للدفاع عنك أو لجيب حقك لو انت ضاعت خصوصيتك. هنا تيجي مشكلة الجيل بريكس اللي المفروض بالفعل نبعد عنها بشكل كامل إلا الباحثين والمطورين اللي يحتاجوا هذه الخاصية. أما أنك تجيب جيل بريك أو تجيب لك كروم فقط للحصول على تطبيقات مجانية، كأنك قاعد تكسر القاعدة. وعلى فكرة أنت تحط أمورك وتعرضها أو خصوصياتك طبعا تعرضها للمخاطر. فهنا نقول خيار لك، تبي تعرضها للمخاطر حط جيل بريك، تبغى أمورك زي الفل لا تحط جيل بريك، لا تحط رومات، أمورك زي الفل. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. هواوي رغم المشاكل الكثيرة اللي قاعدة تصير عليهم في السوق الأمريكي يقولوا إحنا لسه مصرين وعندنا أمل جدا كبير أن ندخل للسوق الأمريكي. حركة واحدة لو سويتها هواوي دخلت السوق الأمريكي لو حطت معالجات سناب دراجون، وهذه الحاجة اللي قاعدة سامسونج تسويها عشان جوالاتها تكون متوفرة في أمريكا. ليش سناب دراجون؟ سؤال مهم، تبغانا نجيب الجواب حقه؟ تبغانا نسوي لكم حلقة عنه ولا لا؟ اعطينا لايك وصوت كذا اليوم، ودي تعطوني لايك وصوت. الحلقات ما قاعدة تجيب حقت الأخبار إلا 10,000 لايك، وانتم أقدر انكم بإذن واحد أحد نجيب 20-30 ألف لايك، صح؟ يا أخي أنتوا أحلى ناس. المهم نروح للخبر اللي بعده، والخبر اللي بعده يرجعنا للخصوصية حقت فيسبوك، ونتكلم إنه حتى الموظفين مع فيسبوك صاروا يخافوا على خصوصيتهم بالشركة، كون إنه الأمور حقت فيسبوك والانكشافات مع شركات كثيرة وفي عندهم قضايا الحين حتصير، ومارك زكربرج قاعد يواجه المدفع بمسألة الخصوصية. هذا الموضوع يمتد إلى موظفين فيسبوك اللي صاروا خايفين على وظائفهم وعلى خصوصيتهم وعلى حياتهم اللي هم أصلا على المنصة 24 ساعة كموظفين لها. فأكيد موضوع ما يحسدوا عليه أبدا، وأكيد أصحاب الشبكات الاجتماعية لما تيجي على الخصوصية هيقدروا ينتهكوا خصوصيتهم منهم وفيهم. وما انفضح موضوع فيسبوك إلا أنه كان في طرف ثالث، فأكيد الشبكات الاجتماعية هم نفسهم قاعدين يشوفوا الأمور وقاعدين أصلا يعرفوا كل شيء، فعادي خليكم مروق ومبسوط. تغريدة جدا رائعة نذكرها، عش تجربة العمل كمستشار بالتعاون مع BCG. مسك الخيرية تقدم فرصة التدريب التعاوني للطلبة الجامعيين المتميزين في مجموعة بوسطن استشارية بالرياض. BCG بوسطن كونسلتنت جروب، شركة جدا عريقة وكبيرة أو مجموعة شركات جدا عريقة وكبيرة، عندكم فرصة أنكم تنضموا لهم، حطينا لكم رابط التغريد. نهاية الحلقة كل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليكم. ما نسيت مسألة الثمنيلات، وقاعدين نختار لنا كم ثمنيل. الله يعطيكم العافية على كل اللي شاركوا. يمديك أيضا تشارك ثمنيل الأخبار، نبغى يكون مميز وخاص ومستوحى من الثمنيلات الحالية، فأعطينا آراءكم في كل شبكات التواصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.